السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا واحد المسألة جديدة في HTML، هي لي طابلو. إذا لي طابلو sont utiles pour formater des données tabulaires. tabulaire بحال توش طاب اللي كاين عندكم في الكلافيي، بحال الطابيلاسيون كيف خدمتوها في الوورد، باش ندير واحد سورت ناليني فيها سواء تكست سواء لي زيماج. كتصوروا مثلا معايا بحال بغينا نصاوبوا ان منيو نتاع ان ريستو، كتبغي مثلا دير داك لو تيتر مثلا لي زونطري، ودير لو تيب نتاع لي زونطري سالاد كذا لو بري ديالها وليماج حداها. اذا كيفاش غادي نديبلاسيو هذاك لو تكست مع دوك لي زيماج في هذاك في ديك لاباج. اذا هنايا لابد خصني نخدم بشكل نتاع لي طابلو. وكيف تنعرفوا ان طابلو اي كومبوزي دو لين اي دو كولون. إذن هادوك لي لين ولي كولون والانترسيكسيون نتاع لي لين ولي كولون هما اللي كيتسماو بلي سيلول. مثلا هنايا عندنا ان طابلو، إذن هاد لو طابلو هذا فيه لي كولون، فين مكتوب عندنا سيلول 1 وتحت منها سيلول 6 و انسي دو سويت، هذيك لا بروميير كولون. سيلول 2 واللي تحت منها راه سي لا دوزيام كولون و انسي دو سويت. إذن تما عندنا 1 2 3 4 5 كولون، و سيلول 1 سيلول 2 سيلول 3 يعني كلها هي ديك لا لين، و تحت منها لي زوطخ لين 1 2 3 4 لين. إذن هادو هما لي لين. وفين مكتوبين عندنا سيلول 1 سيلول 2 حتى سيلول 20، هادوك هما كيتسموا لي سيلول الخلايا. إذن الخلايا كيف قلنا ولا لي سيلول هو تقاطع السطور مع الأعمدة، يعني لانترسيكسيون دي لين اي دي كولون كنسميوهم دي سيلول. دابا نشوفوا كيفاش غادي نديرو لي باليز بلا HTML. إذا لي باليز دو باز بور كريي ان طابلو هما كيفاش نشوفوهم هنايا. عندنا الأولانية هي table table، la définition du tableau c'est-à-dire جايه من en anglais table، وكندير table يعني كنقول لي هنا بغيت نبدا بالطابلو، وفي الاخر خصني نسد هاد التيبل يعني عندها لوفيرتور ولا فيرميتور ديبي اي فان دو طابلو. ومن بعد غادي يجيو ونقول ليه لا لين يعني ديفينيسيون ديال لين هي كتسمى تيبل رو اللي هي تي ار، يعني لا باليز تي ار. ها هي تي ار هنا، وهنا كتسد تي ار، يعني هنا كنقول هنا بديت لو طابلو ديالي وصافي هنا كملت لو طابلو. اذا لو ديبي نتاع لو طابلو غادي يكون من هنايا هو هذا، وغادي يسالي لو طابلو ديالي هنايا. اذا ها لو ديبي ها لا فان، وفي وسط هاد لو طابلو إذن غادي يجي عندي لا بروميير لين، مثلا هاد لا لين الأولى إذن غادي نبداها تي ار. إذن تندير تي ار وكنجي في الآخر نتاع هاد لا لين غادي نسد تي ار، سدات تي ار. ما كنحددليش لي كولون، يعني كنقول ليه غير لي لين، وهادوك لي كولون تيتحددوا بلي سيلول، يعني غادي نقول ليه ها لا بروميير سيلول، ها لا دوزيام سيلول مثلا، ها لا تروازيام سيلول، ها لا كاتريام سيلول. il faut نديكلاري فيه لي سيلول و ميم طون راه لي سيلول اللي تحت منهم راه تيشكلوا ليا الاعمده. وكل سيلول ديفينيسيون ديال السيلول كتسمى تيبل داتا تي دي، كندير لا باليز تي دي، يعني هنا بديت تيبل لا باليز تيبل هادي، وهنا سديت لا باليز تيبل هادي. هنا دابا غادي نجي هنا لا بروميير لين وغادي نعطيه لا باليز تي ار، هنا بتجي لا باليز تي ار، وهنا غادي تسد لا باليز تي ار. وفي وسط منهم غادي نجي وندير تي دي هنايا الاولى تي دي، ونكتب مثلا ديفينيسيون دي طابلو ونجي ونسد تي دي هنا، ونجي نعاود نحل ثاني واحد تي دي هنا ونكتب مثلا داكشي اللي بغيت نكتب، ونجي ونسد تي دي هنايا، ونجي ونعاود نحل واحد تي دي هنايا ونكتب داكشي اللي بغيت نكتب هنايا، ونعاود نسد تي دي هنايا، نعاود نجي هنايا وندير واحد تي دي جديده
وهنا غادي نسد تي دي ونسد تي ار. غادي نجي في لالين الاخرى غادي ندير عاوتاني واحد تي ار باش تقول لي غادي تبدا اون اوتر لين، وغادي ندير تي دي ouverte, TD fermé, TD ouverte, TD fermé, TD ouverte, TD fermé, TD ouverte, TD fermé، تسد TR. هنا غادي تسد TR يعني كنقول لا فان تاع لالين. ونفس الشيء كنعاود بمعنى هادشي كله ودي بغيتي تعاود عندي TR الاولانيه TD نديرهم كوبي كولي على حساب شحال من السيلول عندي، ونركب ثاني هاد تي دي مع هاد تي ار بليتو هاد تي ار مع لي تي دي كندير لهم كوبي وندير لهم كولي وتنكمل. اذا هنايا لي باليز غادي نجيو لان اكزومبل دان تابلو اللي غادي نديرو فيه هنايا غير دو لين اي دو كولون. Et donc, à 4 cellules اللي غادي تريبريزونطاو بهذا الشكل. إذن بحال اللي بيكون عندنا فوالا ها هما 2 كولون 2 لين اللي فيهم 4 سيلول. إذن اش غادي نديرو هنايا؟ غادي نجيو وغادي ندير تيبل يعني بغيت نبدا واحد لا طابل، وغادي نجي تي ار الأولانية ها هي تي ار الأولانية. غادي نجي دابا لاش فوالا التي دي. إذن تندير تي دي الأولانية محلولة وغادي نكتب فيها داكشي اللي بغيت ندير مثلا ان اللي بغيت هنايا، وهنايا بغيت نسد تي دي، ومن بعد غادي نجي للتي دي الثانية هنا وغادي نكتب داكشي اللي بغيت نكتب دو وغادي نسد تي دي. اش غادي ندير دابا؟ فوالا خصني نسد تي ار. إذن هنايا كملنا لا بروميير لين. غادي نجي نعاود اون نوفيل لين بمعنى غادي نبدا بواحد تي ار. بدينا هنايا بواحد تي ار ثانيه. هاد التي ار الثانيه غادي يكون فيها نفس الشيء اللي كاين في لا بروميير بمعنى غادي ندير واحد تي دي نحل واحد تي دي نكتب 3 نسد تي دي، نعاود نحل واحد تي دي نكتب 4 نسد تي دي، وفي الاخر نسد تي ار هنايا. اذا هاني كملت. اش بقى ليا؟ نقول ليه بانه راه صافي لا طابل ديالي هنا لا فيرميتور ديالها. هادشي اللي درنا دابا، درنا تيبل كنقول ليه الطابل بغيت نبدا بالتيبل، ومن بعد غادي نبدا بالتي ار ونسد التي ار في الاخر باش نقول لها لا فان تاع لالين. سينو الا خليتها محلوله راه غتوقع ليا شي حوايج اللي ماشي هما داكشي اللي بغيت يخرج ليا في سور باج. إذن ها هما لي دو لين تي ار وفي وسط منهم بيان سور ها هما تي دي اوفيرت تي دي فيرمي تي دي اوفيرت تي دي فيرمي حتى نكمل لو طابلو ديالي. إذن هادو هما لي باليز دو باز كيف قلت في الاول. من بعد راه كاين حوايج اخرين اللي غادي نشوفوهم مع ليكزيرسيس. اذن فوا ملي غادي نبدا تنطبقو عاد غادي يبان لنا دي شوز ونبداو تناميليورو وغادي نشوفو لي زاتريبيو اللي غادي يكونوا من بعد في وسط هاد لي باليز. وهنايا غادي نكونوا كملت لكم الكود تاع لي طابلو ميتريزي هاد لي باليز.